موعدنا يوم السبت الساعة 9 مساء مع أهم ماتش في الدوري المصري الأسبوع الخامس، الماتش الأصعب والماتش الأقوى بين أهم منافسين للدوري المصري، النادي الأهلي ونادي بيراميدز. ماتش هيبقى مهم جدا للفريقين، ماتش هيبقى كله ضغط، ماتش هيبقى حاجة صعبة جدا جدا جدا. الفريقين عندهم أهم وأكبر دوافع للمكسب، الفريقين نتائجهم قريبة من بعض. الأهلي لعب 3 ماتشات اتعادل ماتشين وكسب ماتش، بيراميدز لعب 4 ماتشات كسب ماتش وخسر ماتش واتعادل ماتشين، فده هيخلي الاتنين ينزلوا، الاتنين عايزين يكسبوا، الاتنين عندهم دوافع كبيرة جدا، والاتنين عندهم غيابات بالجملة. فانا هقول لكم دلوقتي التشكيل الاقرب للاتنين، تمام؟ التشكيل المتوقع للفريقين، للنادي الاهلي والنادي بيراميدز. الاتنين هيبقى عندهم ضغوطات مهمة جدا جدا، وربنا ييسر الحال والماتش ده يبقى نتيجة كويسة للاهلي والاهلي يقدر يكسب. انا كاهلاوي متوقع ان شاء الله ان الاهلي هيكسب باذن الله. فانا هقول لكم التشكيل الاول. هبدأ بنادي بيراميدز. في حراسة المرمى هيبقى احمد الشناوي. التشكيل هيبقى احمد الشناوي واحمد توفيق ومحمود مرعي واحمد سامي ومحمد حمدي. قدامهم بلاتي توريه ووليد الكارتي ومهند لاشين. في خط الهجوم هيلعب بإيفرتون البرازيلي الصفقة الجديدة وعبد الرحمن مجدي، وقدامهم فاستون مايلي. ده تشكيل الأقرب لنادي بيراميدز في ماتش الأهلي إن شاء الله يوم السبت. هنروح لتشكيل النادي الأهلي اللي احنا لغاية دلوقتي احنا مش عارفين الراجل ده بيقرر ايه، او هو هياخد يعني هيمشي الموضوع ازاي، او هيبدأ بتشكيل ايه. التشكيل بيبقى ملخبط شوية، بس انا اقول لكم التشكيل الاقرب للنادي الاهلي. هيبقى في حراسة المرمى محمد الشناوي، لان شفنا الكابتن محمد الشناوي الماتش اللي فات عمل ماتش كويس الى حد ما، وهو هيعتمد عليه الفترة اللي جاية علشان برضو المنتخب المصري. الشناوي لازم ياخد، وقلنا الكلام ده كتير، الشناوي هيبتدي ياخد الفترة اللي جاية دي كتير علشان المنتخب داخل على بطولات مهمة. عندنا تصفيات كأس الأمم الأفريقية وتصفيات كأس العالم، وعندنا كأس الأمم الأفريقية. فهيبدأ في حراسة المرمى محمد الشناوي. قدامه هيبقى باك يمين، هيرجع بعد غياب عن الماتش اللي فات محمد هاني هيبقى موجود. قلبي الدفاع هيبقى اشرف داري وجنبه احمد رمضان بيكم. باك شمال اتوقع ان هو ممكن يبدأ بمحمد شكري، او هيروح للحل اللي هو بيعمله على طول ان هو هيلاعب كريم فؤاد باك شمال. قدامهم اليو ديانج، ولسه مفيش معلومة مؤكدة ان محمد علي بن رمضان هيبقى موجود ولا لا، لان محمد علي بن رمضان عنده بكرة جلسة طبية هيتأكد من خلالها هيقدر يشارك يوم السبت ولا لا. فالمفترض لو محمد علي بن رمضان سليم هيبقى موجود، لو مش سليم اعتقد هو هيبدأ بأحمد رضا، وجنبه هيبقى نفس التشكيل الماتش اللي فات، هيبقى احمد السيد زيزو في خط الوسط، وعلى الوينجات هيبقى محمود حسن تريزيجيه واشرف بن شرقي، وقدامهم هيبقى محمد شريف. تمام. امام عاشور بنسبه كبيره هو مش هيلحق، لان الجرح لسه ما التئمش بنسبه 100%. واحنا قلنا قبل كده النادي الاهلي ما بيلعبش لعيب غير وهو متاكد ان هو سليم بنسبه 100%. توقعاتكم للماتش؟ انا بتوقع ان شاء الله الاهلي هيكسب الماتش ده 2-1، واللي هيجيب الاجوان محمد شريف واحمد سيد زيزو. توقعاتكم؟ وان شاء الله الاهلي يكسب، والاهلي يقدر يكسب الماتش ده، لان الماتش ده لو الاهلي كسب هيفرق شوية، هيبقى خد ثقة اكتر، لان هندخل الفترة اللي جاية على فترة توقفات كتيرة. المنتخب هيبتدي يلعب من يوم 5، فاحنا هنبتدي الدوري هيبتدي يتوقف الفتره دي. فان شاء الله الاهلي لو كسب ماتش بيراميدز هيقدر يوصل 7 نقط، هيقدر يدخل للمنافسه تاني، لان الاهلي بعد شويتين 3. الاهلي حاليا في المركز السادس، فلو كسب الماتش ده هيبقى عنده 7 نقط.
تمام، وهيبقى الموضوع الى حد ما في امل ان شاء الله. احنا لسه طبعا كده كده الدوري لسه طويل، بس انا متوقع ان شاء الله الاهلي هيكسب ونقدر ان احنا نبقى على التراك المظبوط. ماتش هيبقى صعب جدا، ماتش هيبقى مهم جدا، ان شاء الله يبقى الحظ حليف النادي الاهلي في الماتش ده ونقدر نكسب الماتش. اشوفكم على خير بعد الماتش. متنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة وتعملوا سبسكرايب وتعملوا شير كتير، وقولوا لي رأيكم في الكومنتات. السلام عليكم.